لا، هالمرة صدق راح يخسرون ريال مدريد. اتلتيكو مدريد، سيميوني ما يحب شقه، سيميوني ما يشاقه ابد. هالمرة ريال مدريد ما يفيدهم لا جزاءات ولا تحكيم ولا حظ ولا غيرها. سيميوني شاد حزامه فرش شده هذا الموسم. مباراة اليوم ما بقى لها شيء، ساعتين، اقل الساعتين، ريال مدريد اتلتيكو مدريد. احفظ الفيديو يمك واحفظ حسابي يمك، هالمرة من صدق ريال مدريد راح يخسر، اتلتيكو مدريد يفوز، ريال مدريد راح يخسر. وارجع لي بعد المباراة، هالمرة ما بيها مجال. هذا التوقع full full ومكفول بضمان، شرط ترجع لي اياه وترجع لي بعد المباراة اذا ما خسر ريال مدريد. اليوم يخسرون يعني يخسرون. واكتب لي توقعك، شو تقول؟